حصان البحر كائن بحري فريد يتميز بجسم صغير مغطى بدرع عظمي يحميه من المفترسات، ورأس يشبه رأس الحصان، وذيل طويل قابض للتمسك بالأعشاب البحرية أو المرجان. يعيش غالبا بين الأعشاب البحرية والشعاب المرجانية، ويتحرك ببطء مستخدما زعانفه الدقيقة. يمتاز الذكر بقدرة فريدة على الحمل، حيث يحمل البيوض في جيب خاص على بطنه حتى تفقس الصغار، وبعد ذلك يخرج الصغار إلى الماء سباحين مستقلين. هذه الطريقة النادرة تجعل حصان البحر من أكثر الكائنات البحرية إثارة وخصوصية،